انا نقول لك صح بابا، والله غير وليد كاع ما تعجبنيش. بابا كاع ماشي بابا هذا. اقرا هنا دوك نوري لك. انا يعيطوا لي زلاميت، انا يعيطوا لي زلاميت. يا صحابك اللي قالوها ماشي انا، فهمت؟ اقرا. غلطوا، ماشي انايا، الاخر هذاك اللي يسكن في الباطمه اللي مليكم اللي عيطوا له زلاميت، ماشي انايا. انت واش يعيطوا لك؟ تما كيعيطوا لي زلاميت تما تا بابا الزنده. كيفاه الزند؟ واش يعيطوا له وليدي؟ واش يعيطوا له؟ فرحني، فرحني. عيطوا لي باسمك. واسمك يا وليدي، واسمك اللي يعيطوا لك صحابك، ها؟ واسمه؟ ياك انت سميتني هذاك بابا منين ذاك تبان لي حاطه. قول لي برك. كيما نقول لك؟ اي قول لي. كي يعود ماشي انت زلاميط الناس الكل يجيو يدقدقوا في الدار. يعيطوا لي رضا، يعيطوا لي رضا باسمي، خطرات يعيطوا لي اسماوات وخلاص، اسماوات وخلاص. ها قال لي واش كتبت؟ ولا هات لهنا، هات. تضرب لي عام باش تفتح لي كايات. باش راك تكتب؟ باش راك تكتب؟ بالسيالة. لا لا، بيدك ولا برجلك حبيت نقول. اسمع بابا، ماشي كنت بابا دير عليا هكا، ما حسبت تحقرني. اقرا لي واش كتبت، هذا خط، هذا خط. خط. اقرا واش كتبت. كتابه. لكن انت ما قريتهاش كتبتك. 4 سوايع وانا نقرا، زيد ندخل للدار تقول لي انت اقرا ومش نعرف وتدخل روحك في الكراس. هيا بابا قادر روحك. اسمع، ما تعليش صوتك عليا، فهمت؟ راني باباك ونعرف كيف نربيك. الجاية واش دي السبتة؟ هذا ما تعرف غير السبتة. هذا واش نعرف فيه؟ كاش نهار، كاش نهار بابا اقسم بالله كاش نهار شوف نهرب لك والله ما تصيبني. تهرب؟ انت تضرب بالطناش تجي الطنجرة هذيك تهلك لها جدها تهرب. اجبد ستيف، اجبد ستيف دوك ندير لك املا نشوف كيف الخط. على دير لي املا، على دير لي املا. انا جيت نفطر دوكا باش نروح نقرا. انا بابا قلت لك ندير لك املا، اجبد ستيف. اي بالله في عيني يا كوني كوني. انا ثاني نكبر ونولي بابا ووليدي تعرف نكرفسو. لا لا غير ولي سبع وكوني. زلاميط. زنده. الجو في باباك، التربية الصالحة. صح هذه ماشي la faute تاعك، انت يماك وما نجي نهضر معاك تقول لي خليه صغير. كان انا ربيتك كيما نحب انا تشوف كيفاه. اكتب. سمعت الغلاية كيف كانت سوني، ان شاء الله كاش نهار تكلاطي الدار. على راسك. اكتب، اكتب السماء. يكتب، اكتب بالمصيبة، اكتب. عرفتي ما نعرفش نكتب هكا انايا، انا نحب كيما نتكسل هكا. اتكس، اتكس، الله يجي مني كسلك. اتكس. السماء زرقاء. واش مكتوب فيها السماء في وتيول؟ وعلى تشد السماء احمر. يكتب المصيبة. بابا سقم روحك، السماء زرقاء تشد سماء كحلاء. يكتب المصيبة. انا ما نكتبش تمسخر، نقول لك صح بابا سقم الاملاء تاعك نسقم كتبتي. شوف نقول لك وقسما بالله يا تكتبها يا عندي السبتة وراسك غير بدك تاخذها. اكتب، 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 ما تشوفش، ما تشوفش. السماء زرقاء. زرقاء ويه، وكي نقول لك تكتبها صفراء تكتبها صفراء. صح. خط هذا خط. ها؟ خط. خير من القط. خط هذا خط. راني نتعلم بابا كيف حبيت الخط، كيف الخط. في حاليا الخط انا من السماء وبعد كي يخرج من الصباح يكبر شويه، يقول لك ادفع بالتي هي احسن. انت حافظ للامور غير اللي تساعدك. اكتب. جاء فصل الربيع وزقزقت العصافير. واش راك تشوف فيا ثاني؟ ما عجبتكش الجمله هذه ولا؟ ما خلعتني ولا تشتي تزعزق البقر. بابا على بالك اقسم بالله تا normalement ماشي بابا. انا كان جيت ليا تايا normalement ما تزوج بابا، خاطيك التربيه تاعي. شوف اقسم بالله غير خاطيك. انا نقول لك يا اخي بابا، يا بابا على بابا، يا بابا على بابا. صح وليدي صح. يبقى نقول لك وراسك، وراسك ما راك زايد فيها خط، غير دوك نديك عند رضا هذاك اللي ضربته تطلب منه السماح باش نوري لك التربيه. خاطيني ياه. امشي قدامي، امشي قدامي، امشي. لا لا انا نجي معاك، نجي معاك، بصح قول له ما يزيدش يقول لي بابا يغلب بابا. يقولها لك وما تضربوش، خاطر انت عاقل ولازم تتربى. امشي، امشي قدامي، امشي، امشي نديك هكا. إيه، اطلقني، اطلقني بابا، اطلقني بابا. ارفد كرطابك، ارفد كرطابك، ارفد قدامي، امشي قدامي، امشي، امشي قدامي، امشي.